prépare les tartines ديال البنات. qu'est-ce qu'on a en fait هذا الخبيز هذا il est magnifique. دونك هذا هو اللي كنت كناخذ في ماكدو في الصباح، سي انجليش مافين. دونك انا لقيتو كيتباع ودابا نصوبو نقلب على لاباسيت. دونك انا سي تارتيني افيك دو فرomage concombre et carotte. هذا الكيكه. Et alors donc هذا بحال اللي قلت لكم ملك. ça c'est des fruits pour la collation. المهم un petit mélange de fruits, le plein de vitamines. Et pour Inès هذه هي لا بواط ديالها حتى هي دي fruits. هنايا البارح كنت درت دو بولغور على ترك. دونك درت لها خليت لها شويه. et bien sûr غادي خصها معلقه. نشوفوا المعلق عندنا هنايا واحد ستوك تاع لانيفرسير. Voilà, donc هنايا une petite cuillère معاها. et pour le plat principal ديال ايناس دونك اوسي عندها هذا الخبيز هذا اللي كنجي وكنسخنوه هنايا في التوستر. et غادي ندير بويضه باش غادي ندير ايغ ديال ماكدو. دونك هنايا صافي راه طابت، كنشدو عليها باش ديك لو جون يطيب على فابور، باش ماشي ملي تجي تاكلها كيطيب بسخونيه اللي كتبقى، باش ماشي ملي تاكل هذيك الصفر كيهبط هكاك. البيبرون ديالها هذا يلاه شريتو لها، جات عندي قالت لي مامون ميرسي اشتي بيبرون بور مالك. اي فوالا المهم على حساب لاج ديالها مابقاش خاصها بيبرون، خاصها لي تروك اللي يكونوا بحال هكا. ماما يدو يفوها يفوها سي ان بونبون. سي ان بونبون. bien. Pas mal, maintenant tu prends ton biberon. واخا تقول لي واخا. واخا ماما. Oh, c'est normal que je vais te dire non pour les bonbons. C'est pas maintenant qu'il faut les manger. Mal. Dis-moi. Il fait froid. Toute la température. Parce que les 11 degrés, c'est bizarre. Là, il fait 3 degrés. Et il va faire 3 à 11 heures. 5 à... Bah, regarde. Okay. Regarde tout. Si toi, tu es capable de mettre, si tu vas pas avoir froid. C'est ici? Explique-leur. Tu expliques? Là. Là. Il y a quoi? Des nuages? Du soleil? Du soleil. يلا سير ايناس اجي باش نشارك. بون لي تاش ولينا اون لي ديفيز. دونك مهدي راه لتحت كيوجد الفطور طافي ان بون شوا. كيوجد الفطور وسميتو ولي تارتين. اي موا سي البنات سورتو كو كيكا سا مي برون ان بو دو طون باش نعطيها وقتها كامل. اي دابا ان بتي طون لي انا نقلب على لاكريم ديالي. با غراف ندي هذه هنايا غادي نيدراتيو لو فيزاج. انا باقي ما فطرت دونك حتى غادي نهبط وعاد غادي نفطر. شي نوبات مي ما كنتعطلش، كان كيقدني الوقت انني نفطر في الدار. اي شي نوبات كنفطر في الطوموبيل، شيء عادي جدا. دونك دابا شنو غادي ندير صراحه جو سي با شنو غندير، مي غادي نبداو بلا باز. ولا باز شنو هي اننا نتخاصر الحجبان. عرفتي هبط هو اخر واحد تدخل بحال ما كنخدموش كاع. دونك غادي نطراسي حجباني. اي لا سي تري سامبل. كنخدم هادو لي كريون ديال بينيفيت. غندير ما قله ودل الحجبان باش كيجيو شويه عامرين. ملي كتقادهم كيتقادو لو فيزاج سبحان الله العظيم. هذا اللي مسالي ما عرفتش فين طلع الاخر. هذا الاخر كان راسو رقيق بغو بانسل. لا حتى هو جوج بيهم. هذاك بريسي وهذا بلا. هذا اللي كنت وريتكم ديك النهار في الفيديو اللي قلت لكم شريت. ديزولي الضو باقي
راه كيطلع مي باقي ما طلع. شنو درنا؟ اضغطينا صوبنا الحجبان. يمكن لي ندير كناكل يمكن لي ندير انتي سير مي فرانشمون ما في. دونك شنو غادي نديرو سي تو سامبلومون هذا ماكياج ديال المعكازات. كنمشي كندير غير شويه ديال الكريون هنايا فوق une bonne dose ديال الماسكارا فريمون هي اللي كتفك. بون ديزولي على لا لوميير مي بغيت نخليها لكم واقعيه ديال الصباح. اي بور فينير لاست ليست بس شكلها لاست بات نوت ليست ولا شي حاجه بحال هكا. ou bien كدير اون كولور بيش هما اللي كيعطيو افي بنين. اي موا جي لامبريسيون فرجوا بزاف. بيان سور شويه ديال الهايلايت. موا جادور كيجيني بحال اللي كيفيق. فوالا شنو باقي لنا العكار. دونك يمكن غندير واحد العكار اللي شريته البارح وعاوتاني غادي نفطر من دابا شويه مي سي با غاف. هذا ما كيشدش، هذا ماشي نتاع بوسني وما تخافش. هذا بوسني وخاف على راسك. دونك هذا نتاع شارلوت تيلبري اي فريمون لا تانت ديالو زوينه. دونك هذا غتلقاوه عند سيفورا بيلوتو. فوالا خاصني ندير كوماج لفمي. اي فوالا ملي كنساليو الوجه عاد كندوزو للشعر. بون بور لي شوفو سي تري سامبل. هما هادو مقادين. كنجي كندير لهم هذا لو كندير لهم هذا لو بارفان بور شوفو نتاع ميس ديور. شي كتبقى ريحه زوينه في الشعر. هادي درتها في ودني ما درتهاش في الشعر. بون جو فو مونطر شويه. دابا راه كاين الظلام. انا bon pour la tenue elle est très simple. donc هذه كامله خديتها من H&M. c'est un petit pull veste, une chemise فوالا حيت ولا زعما لا كولور ديالها avec un pantalon اللي كيجيو هكا طالعين وكيتشدو هنايا الفوق. en fait مي درت هكا جي اونفي نقاد شعري ديفيرامون c'est-à-dire ندير لو بوندو. vous voyez. المهم انا je trouve ça donne mieux. et bien sûr نديرو parfum. ولو بارفان اللي كان في لا فيديو اللي قبل اللي سولتوني عليه بزاف هو هذا. فوالا سميتو ايغان ديال طونجير فانيا. ماشي ديال سي طونجير فانيا ديال ايغان. اي فريمون ريحتو مانيفيك. ce que vous savez pas c'est que j'ai grossi. هاد الصباح وزنت راسي اي فريمون تصدمت. وزنت راسي باسكو غادي نبدا واحد اللعيبه. دونك غندي معايا اللعيبه ديالي اللي غادي نبدا حتى نهضر لكم عليها من بعد. وكنتو غتشوفوا ليفوليسيون في لي فيديو ولا في نسيت ساكي. يلا اجي عرفتي ملي كتدخل مع راسك ساليتي وانت باقي ساليتي سير جيب لا بوس سير. دونك جو ديزي هذيك غادي تشوفوا ليفوليسيون ان شاء الله. عرفتي بالكم في الفيديو ديالشي كامل مي موا فرانشمون ما كنتش وزنت راسي. دونك كنت كنقول ما غاديش نتبع لو ريجيم اليمونتير اللي كيعطيو داكشي كامل معاها. كنت دايرها زعما انا جي با بيزون. مي دابا ملي وزنت راسي فريمون تصدمت هاد الصباح. دوكو دابا غادي نتبع مزيان. نكملو دابا. كنت كنقول انا خاصني نهبط باقي ما فطرت وجي با اونفي نفطر في الطوموبيل هاد النهار. خاصني نتقاشر. الربيع ديالي مستف. الى لون غنلبسو ديال التقاشر هاد النهار. غنلبسو كري. Alors, je vous montre un truc pour le petit déjeuner. Vraiment, هذا. voilà.
هذا زوين بزاف، سي دو غرانولا او شوكولا. غنخليكم دابا مع لا غوسيت من بعد غادي تشوفوها. دونك هذا بور لو بتي ديجوني تاع بناتكم ولا ليلكم، فريمون سي تري بون. بعد ما تشريو دي سيريال كديروا هذا، اي ميم فو بوفي اشتي. مي زعما حتى هذا زوين، هذا صحي كثر، مصوبه بيدك وعارف شنو فيه. هاد لا غوسيت هذه نتاع لو موسلي فايت لي بارطاجيتها معكم جو بونس في رمضان، اي دابا غادي نعاود نديرها وقلت سي با غاف انكم انها تبقى عندكم. دونك غادي خصني لها هذا لي فلوكون دافون. من الاحسن تاخذوه الا كانوا كبار، ماشي بحال هكا لي فلوكون صغيورين. اي هناك فريمون نتوما كديروا لا غارنيتور، ديروا لو ميلونج اللي نتوما باغيين. دونك انا غادي ندير شويه ديال الزريعه، شويه ديال زريعه الكتان، du chocolat noir bien sûr, des noisettes parce que j'aime bien le goût ديالهم. et هنايا عندي شويه ديال اللوز اللي بقى. دونك لا غادي نبداو لا بريباراسيون ديالنا. et comme vous savez انا غادي نديرها في تhermomix. هنايا كندير واحد لو ميلونج ديالي، ياك نشوف شدوك ليه ولا جو بونس راك احسن. دونك هنايا كندير واحد لو ميلونج ديالي مني راسي، حيت لا غوسيت انيسيال فيها لويل دو كوكو، فيها لو سيرو داغاف اي موا سا جي با. دونك كنجي وغادي ندير العسل. دونك كنختار غندير 70 غرام ديال العسل. هما دايرين لو سيرو داغاف. دونك سي vous avez ça صراحه غندير غير 50 غرام. فوالا دايرين 20 غرام ديال لويل دو كوكو. دونك انا غندير 10 غرام ديال زيت البلديه. فوالا اي لا كاسوناد. دونك فوالا لا كاسوناد سي لو سكر تيكون شويه لونو بنا. هنا غادي ندير 60 غرام بحال اللي قالوا بركه. اي كنجي هادشي كنديرلو 6 غرام ديال الماء، كنخلط كنشد عليه 3 مينوت. دونك لو طون على ما داكشي يذوب. الوغ 3 مينوت 50 دوغري فيتيس 2 لو طون كو كلشي انه فوالا يذوب يولي ان ليكيد. غنولي لكم باغ ابري. اي نتوما بيان سور كلكم ديروا هادشي فوق البوطه. بون جو فو مونطر لو ميلونج. vous voyez هكا فازك. دونك لا شكو غادي نجي ندير بون غادي نديرو بيان سور لا بالونس. اي لا غادي نزيد دو كاكاو اون بودر وغادي نديرو 10 غرام اللي غادي نزيدوها على هاد لو ميلونج هذا. بيان سور لو كاكاو خاصو يكون امير. اي لا انsuite غادي نجي هوب هوب اي غادي نزيدو لي فلوكون دافوان ديالنا. دونك غادي خصنا 300 غرام. فوالا غادي نزيدو عليه اللوز ولا نوازيت. عندكم تزيدوا الشوكولا هنايا حيت فوالا غادي يطيب في الفران. خلاص الزريعه دابا وزريعه الكتان كاملين غادي نزيدوهم دابا. فوالا اي انا جافي انفي ندير شويه ديال الزبيب. دونك غادي نزيد واحد 40 غرام ديال الزبيب حيت شنو بغيت كتشهى هذيك الحلاوه. لي شيري شعلت الفران على 160 دوغري وغناخذ لو ميلونج ديالي اللي نورمالمون غادي يكون تخلط. فوالا تخلط مزيان. بون مازال شويه هنايا بيض مي اون جينيرال تخلط. اي غادي نكبوه في طبسيل ديال الفران اللي درتو ديجا دو بابي. اي الوغ كنديروه 25 دقيقه في الفران. كتحاولوا ما تكسوش بزاف فريمون جونغ ما تكونش انطاسي. اي ا مي كويسون سيتادير مين دوز واحد 10 دقائق هكاك ولا 12 دقيقه غادي تجيو وغادي تحركوه وتقلبوه. فوالا اي دونك اونتر طون غادي نقسم انا بديك لي بوتي ديجوني نتاع ماكدو نتما انا كنحماق على هذا. دونك هو اللي درنا لإناس لا كولاسيون غادي ناكلو انا مي غناكلو بالزربه.
خليك غندير ريجيم. هو غندير خاصني ناكل شي حاجه او ميو دو بتي ديجوني. سي ترو انا ناقص راسك كنوزن بزاف شويه مصدومه. واخا هادشي كنحلف امي على واحد العطاس عظيمين. شنو بغيت كنقول؟ ما غاديش نفطر في الطوموبيل، غادي نفطر في الدار باش نفطر بشويه وداكشي كامل. كنلقى راسي كنفطر في الدار اي تري ستريسي كوم بور لانستون. هادي سي دو كافي فيغ، خاصني نقد نحلها بيدي خاصني ناكلها. ميمكنش نبداو حتى الغدا. نبطل مدي حلاني. الحياة صعيبة البنات. بون غناخدو اون جيلول دو كافي فيغ اي فوالا. هادي في لو ميليو دونك هادي غنخليوها غنكمل فطوري اي اون سو روتروف ابري. C'est moi. هذا سي لو بروميير ترافاي ديال ملك اللي جبتو معاها. elle était toute contente البارح. هي دي صوبات. سينو جو بونس غادي نساليو لا فيديو ديالنا هنايا. عاود عاد طلعتو دابا شتو فيني فوالا. دونك جو ديزي شو ماكياج كيجي تري ناتوريل. جونغ ما كديرش بزاف ديال الحاجات مي غنقص نتقاتل مع دريزو. ما كديرش بزاف د الحاجات مي كيجي زوين. وهاد لي بوندو راه هادوك من زاغا ساكوت 16 يورو عندهم بزاف ديال لي كولور وداكشي كامل ان شاء الله. هذا هو نمشي نسيت شي واحد بغيت ان بلون ولا ان كولوري فوالا. دونك غادي نساليو لا فيديو ديالنا هنايا. سي ما مورنينغ روتين بالزربه ديالها بداكشي ديالها. واخا حاول زعما نكون ان بتي بو زين مي دابا جمدي ليلى خاصك تجيب مع راسك باش تمشي للخدمه. فوالا جو في دو غرو بيزو. وما تنساوش تتبعوني في انستغرام ليلى زاوي اوفيسيال. غنخليها لكم مكتوبه هنايا. Je partage فيه mon quotidien et surtout غتكون فيه le partage ديال la perte de poids. J'espère. هادشي راه طيحت. المهم جو في دو غرو بيزو ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله نهار الجمعه مع الجوج ديال النهار. سلامه. هذه اختي. هذه بنتي. بيان سور هي مولاتهم بيان سور عارفهم. وي كاينو يعاوني لقيت عليه كيبقى نقرا عليه. الام ديالي مليكه قاسات حيت فاش مات الاب ديالي ما لقاتش. الاب ديالي مات وانا صغير ومشات كتخدم كدير اي حاجه باش نعيش انايا ونكبر ونقرا ان شاء الله. الله يسمح لي منه وصافي. قاسات على قبلي ملي كنت صغير وهي كتعذب على قبلي بصراحه.